ميل لعنا على سوريا، لعنا على سوريا حبي، سوريا عنا. اه صح انا عندكم نفس الشي، نحن واحد. دورنا. شاهد الشامي يتكلم مصري ويطالب انه ياكل فول وطعمية وكشري. يا اسطى حفلة بتونس. عينتاي، انا عينتاي لتونس. لو عندي اكتر من عين لوزعها عليكم من وين ما كنتوا، من السنغال وين ما كان، لانه انتوا كلياتكم تقبروني. مصر، تونس، مغرب، جزائر، ليبيا، لبنان، تقبروني كلكم. السعودية، كويت، ماشي؟ هلا بتنط امي بتقلي بعيد الشر، مش بعيد الشر، حمادات هدول. شاهد الشامي عم بيجيب العيد. خبر عاجل، الشامي يقرر أن يقرب العيد إلى أعياد بيروت ويجيب العيد بال live أمام 26 ألف بني آدم. شاهد عبود نسي أكلات سوريا، صراحة نسيتهم. صرت باكل steak with mushroom sauce. صاير غليظ ولا شو؟ شوي نسيت امزح، صارت الدنيا كتير جدية، صار اي شي بحكيه. ايه نرجع لحديثنا. صرت جدي، ما عم بقدر امزح مثل قبل، لانه صارت المزحة بتنزل خبر عاجل. حياتي صعبة، فأنا بحبكم تكرشوا. إذا الحمادات ما عانيت كرمال مين بدي عاني؟ شو شعورك أنا بحياتك؟ أخذ حبة ثقة الصبح أنت. Sorry. شاهد خبر عاجل، الشامي يعلق مع حماداته على ال live المباشر أمام 25 ألف بني آدم، ويقال إنه العلاقات بدأت في التدهور، وأنا راح آخذ خطوة من عندي، انتو صايرين سامين و toxic ونحن لازم نترك. يلا نحن لازم نترك. أنا صرت 3 4 لايفات عم لكم نحن لازم نترك، بس أنا ولا مرة عم باخذ القرار بجدية ونحن لازم نترك. بنتي رسبت من تحت راسك، الله يسامحك. هيك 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 مزعلين امهاتكم؟ لك حلو هذا التعليق هلا يتوجه لي، بنتي رسبت بسببك. حسبي الله فيكم، حسبي الله فيكم. انا قد ايه نصحتكم تدرسوا وتهتموا بدراستكم؟ ماشي يا شوية حمادات. هلا بس يخلص ال live نقعد على انفراس، انفراد يعني، انا وياكم نتفاهم. موطين راسنا قدام العالم. شلة زعران، درسوا ما بندرس. ما تصمموني على اغاني لما بيتكلم يجن جنوني، بتصمموني على يتكلم يجن جنوني. فات عليهم شات بعدين نصيصهم وبهدلتكم. طيب خطيبي بلكني وسواك. تستاهلي تستاهلي. شاهد الشامي. هلا انا صاير غليظ، صار لي 3 4 شهور ما فتحت live. بفتح live تبهدلوني. من الحب ما بهدل حبي. الشارع غيرتك. اي والله طولاني دقني على الشارع. انه شامي كيف طول دقنك؟ شهرت. شامي كيف طول دقنك؟ طلعت الأول بقوائم Billboard Arabia. Easy. فرجينا ال view. شو بدك تصير فيه؟ خد رقمي، والله بعطيك رقمي، ما عندي مشكلة أنا. خالته منيحة بتجنن، هلا تكون عم تحضر ال live. حجة، تتذكر وقت ما كان عندك دقن؟ تفاعل هذيك الأيام. طيب شو رايكم غنية وين حبيتوها؟ لأنه جاي دوالي أنا ورد بس ورد نرجس، كلي برد بس صعب أرجف. دخيل أدانك، ليه أداني حجي؟ حجي ليه أداني؟ ليه التنمر؟ أنا أذيتك بشي؟ برجيكم عنتور، عنتور الكلب قاعد على السما. بينوا شعراتي انه ملخبطين، هلا بينوا على الضوء. عمارو يقبرني ربك. عنتور سلم على 25,000 بني آدم. عنتور، عنتور الكلب قاعد على السماعة، عنتور الكلب، عنتور، عنتور. عض، إذا أنت زلمة بتعض، مشكلتك مش زلمة أساسا. ماشي يا شوية عنتور، دي بقى حالك، راجعلك أنا. اصحك يقرط اصبعك، منيح ما بغني من اصبعي. فدا عنتور اصابعي كلهم. لكن ان شاء الله بتقبرني لبنان واهلها وجمهورها ولهجتهم واكلاتهم. انا كثير بحب لبنان يا جماعة. انا بطلع من لبنان اسبوع برجع ركض. في سر بهالبلد غريب معلقني فيها. مش عم يقدر نمرة رجلك، انت مصرة تصير رفيقتي. انت وين هسا؟ بالدار اخوي، بالدار، ما بطلع من الدار، خزان حزان. إجمالا هو أحلى بلد أكيد. Miss yous، miss yous too. لسه في لمعة حزن بعيونك صراحة، كتير حزين أنا. عم شوف اللي عم يكتبوا عني على الفيسبوك، كل يوم بصير حزين، ما بقى بقدر نام الليل. بقوم تاني يوم الصبح بلاقي حالي بقوائم Billboard Arabia الأول، بيمشي الحال. برجع بشوف بوستات الفيسبوك بصير حزين. حياتي صعبة. عالسويد لعزمك على منسف، مالك كفو. حمادات بخلاء، بسمع منكم بس العزايم، بس بسمع عزايم بس ما شفت. أنفك طبيعي ولا اجتهاد شخصي؟ يعني عملت له 3 عشان ما احكي شي غلط. Türkiye'ye gelince haber ver. Tabii kardeş. يقبرني ربك. عم بنسى احكي تركي والله. هي Türkçe unuttum. هلا بحكي لبناني. ولا عزاء للحاقدين. تعال سوي لك كوسة بلبن. خلص منيتكم على حالكم، ليك امي جوا. فوت. فوت ورجيكم شو طابختلي. كل شي، مو مخلية شي بنفسي، كله طبخت لي اياه الحجة. هذا الشي اللي صار اليوم كتير بيعني لي، بيعني لي لحط بصمتي وبصمة بلدي وبصمة جيلي هون. هذا الشي كتير كبير اللي صار، أبدا منه عادي. أنا كتير مبسوط لأنه موسيقتي وأنا واللي عم بعمله ما بيخصني بس أنا لوحدي، بخصكم كلياتكم وبخص الجيل كلياته. يا اسطى والله وأنا بحب مصر، والله لازم أطلع. صار هي إدارة أعمالي عم تحضر، بدنا حفلة بمصر. عم خبركم أنا آخر مرة، بدنا حفلة بمصر. عن جد أنا عبالي أروح كمان. يلا يوبرني ربكم، انبسطت حكيتكم وممنون على كل شي عم تعملوه مشاني ومشانكم ومشان كل قضية وكل رسالة وكل شي بعمله وبطرحه عن طريق موسيقتي وعن طريق المنصات يلي موجودة عندي. انتو السبب اني انا هون، وبحبكم قد الدنيا وحب وحنان ويقبرني ربكم جميعا من كل البلاد العربية وكل الدنيا. المهم تكونوا حمادات، حب وحنان.